لا يوجد شيء اسمه فاتك القطار، فجميع القطارات تعود إلى نفس المحطة. واعلم بأنه لا توجد فرص ضائعة، فكل من فاتك لم يكن لك. وافهم أنك إن لم تفشل فلن تعمل بجدة، فما الفشل إلا هزيمة مؤقتة تخلق لك فرص النجاح. فاسمع جيدا واعلم بعمق وافهم بوضوح. إن رغبت في عيش حياة مليئة بالسعادة فعليك أن تربط سعادتك بتحقيق الأهداف وليس التعلق بالأشخاص. فاستفق ولا تنسى أن الراحة في عدم مراقبة الآخرين، وأن الأدب عدم التدخل فيما لا يعنيك. أما الحكمة هي مخافة الله عز وجل. فلا تخسر نفسك بكلمة، ولا تفقد احترامك بذلة، ولا تجعل همك في الدنيا حب الناس لك، فالناس قلوبهم متقلبة، قد تحبك اليوم وتكرهك غدا. فكن قويا مهما كانت الظروف، ولا تدع الأشياء التافهة تدمر حياتك. فتجاهل كل شيء يزعجك، فالأيام لا تعوض. فهذه